بعض المرات كنكونوا عارفين الجواب، عارفين راسنا شنو خاصنا نديرو، عارفين شكون خاصو يبقى وشكون خاصو يمشي، ولكن ما كنقدروش ناخدو القرار. هنا قلبك كيبدا يدخل في معادلة، الذكريات ديالك كتبدا تربط بالقرارات اللي خاصك تفك منهم، ولكن عقلك كيبقى مضارب. ممكن تبدل، ممكن تحسن الامور، ممكن تصبر شوية مازال. اللي خاصك تفهم هو في هاد شوية مازال راه كتضيع ايام، ويمكن شهور، ويمكن سنوات من حياتك. zone de confort عمرها ما غادي تخليك تزيد لقدام. والواقع المؤلم هو انت ماشي ما عارفش الحقيقة، انت راك غير خايف تواجهها. ووسط التردد كتظن انك هارب من القرار، ولكن في الحقيقة القرار هو اللي هارب منك، حياتك كتهرب معاه. فكر فيها مزيان، راه ماشي غلط انك تمشي في طريق خاطئ، ولكن الغلط هو انك تبقى واقف وسط الطريق ما قادر لا تكمل ولا ترجع، حتى كتنسى اصلا علاش بديتي. شحال مازال باقي باغي تخلي التردد ياخد قرار في راسك؟ كان معكم طارق صوت، خلي الصوت يدوي.